الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر الله الله الله. ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. يوم تدعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ما شاء الله. ولا يظلمون فتيلا. الله. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. الله الله. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. الله الله. وإن كانوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره. الله. وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. الله الله. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. الله. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. لا إله إلا الله.
الله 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 الله. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا نجد لك علينا نصيرا. الله الله ما شاء الله. بارك الله في صوتك ما شاء الله ما شاء الله. وإن كانوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبثون. الله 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 الله. وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الله الله الله. الله العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله.